واخا الحاج، كمل لينا على داك الدبان اللي عيطوا ليك تجي تداويه. صافي نسينا حنا الماموت، كمل لينا على داك الدبان كيفاش قضيته. كاش داوي تم دوخ ولا ما كنت عيطوا لي على قبل داك الدبان تشوتشو، كان قبيح مافيوزي مافيا. كانوا هو هذاك هو. كانوا دايرين مافيا. أيه. خطفوا شي عيل من الماريكان، خطفوا ما كل دبانه حتى على بالك يشدوا من عنقهم من قرش ولا بالك معلق فيها. أيه. هاو تمو جين عدي، جين عدي لا جيه وعرفوا ما كاين اللي غيتلقى لهم ولا قد ما تلقيت ليهم انا. هادشي على دواو ليا. أيه. فين جينو؟ جين عدي لا جي صحيح. جاي المغرب. ها؟ جاي المغرب. يلا وانت جين عندي انا على انا مغرب انا جين عندي. وانت فين كنتي؟ ما كنت في سيري ميريا. فين جات سيلي ميريا الحاج؟ ما تعرف، سكوت ما تعرفهاش، بعيد عليك وما تعرفهاش وانت ما كنتيش، سكوت ما تعرفهاش، حيد سكوت ما تعرفهاش غتحمقك. ايه زيد اسيدي. في واش كنتي كدير في هذيك سيلي ميريا؟ كنت نفتخ في جوان. من كميش انا، من كميش انا ما عنديش حق. كنت نفتخ في جوان انا كنت نفتخ في جوان. تحب بحال التوثيق ديالكم نويبرو يا وانت راه كنت نفتخ جوان انا وفي العاصفة واش مني الفيافي وسط الزوبعه الله يموت الزوبعه الرملية وسطها كنفتخ جوان الله يموت كيطلع كيزغرت كندير حق الله يموت كيطلع كتخسر ليا وما يطيرش ليا منه عود ديال طابع عود ما يطيرش الله ولا طار. او كان البريكه كتخسر لينا، كانت البريكه قد الفرخ ديال الحنان. كانت ملي كتخسر ليا وسط الزوبعه الله يبوالي كنعالجها وسط الزوبعه كتولي شريمو. او كان وكانت تصاحب ليك النيبرو وليدي حنا كتشرواطينا نسيبوها ورقة نيبرو غتشرك على 17 الله يبوالي كنعالج نريحها الله يبوالي كتعالج كتولي احسن من الشركة ديال النفيرو اللي كدير مع النبوره. تعرف كتخربق عليا. ولكن الحشيش كان خاطينا حنا، الحشيش ما نقربوش ليه نهائيا. ياك وداك الجوان اش كان فيها الحاج؟ الملح نديرو فيه الملح. تسولني واش كنا نتفوقوا ولا ما كناش نتفوقوا؟ قول كمل لينا الحاج. ما كنا التبويق او ما كنا نتفوقوش. لا حنا علاش علاش حنا علاش بغينا نتفوقوا؟ دابا علاش كتكمي؟ ها؟ علاش كتكمي؟ انت من الاذاعة. اييه عمرك هو الحرام شتيني كنكمي؟ وانت قلتي لي دابا كنتي الله يمسخك هو الكلاب. انا كنكمي، كنت نكمي غنعيش 187 5 ايام. وهذاك الجوال علاش كنتو كتفتخو؟ ها؟ هذاك الجوال اللي قلتي لي كنتي كتفتخ. شي واحد يهز عليا المسخوط غادي نقتلو ولا نسيو. حتى سي تسولني شي سميتو اخر حيد بعد مني غادي يدير لي الحلال. كمل لينا الحاج، كمل لينا على داك الدبان اللي قلتي كان خاطف العين. كندير بحال الدبان السيدة تقدر تبدا بحال كنشتو بحال ماسي. هي قلتي لي خاطفين الدراري. ها؟ قلتي لي خاطفين الدراري العين. كان خاطفين هازين هوازينهم مشكر فينهم من عناقهم مساكن جايين مشكر فينهم الدراري مساكن مشكر فينهم يموكوا. عرفت لقيتهم انا بعد شتيهم بعدا كيمشكر فيه العيل كيهازين تشريفه. كمل لينا الحاج كيفاش تشتيهم كيهازين الدراري كيمشكر فينهم. وانت اللي شتي انا ما شفت والو. راه مصيبك احلى ديك الدبان. واش كدوي من نيتك الحاج؟ انا درك تنلعب معاك في قشويله حيام ديال الطلامه. وفسر لي الحاج. درك باغي دير هذا بورداج نمشي للاذاعة تفرح دار لينا بورداج معايا انايا اللي كاينه واحد في العالمية وهاو تشهر وانا نبقى نفرح ندير بحال نقول يا وفرحان باش معاك بنت في الاذاعة الله يرزقني انا الهلال وين في الاذاعة. تعطيني يا ودي شي 200 درهم زيدني شي 100 درهم اخرى ولا عطيني عمري وخا الشقف. دابا الحاج هديني على قد عقلي. واش هادشي اللي كتعاود لينا فيه بكامل الوعي ديالك وبضميرك واش شتي فيلم هادشي؟ مسكين والله العظيم يقطعوني بحالك يا وليدي، يقطعوني في قلبي ما نبغيش. ما كاين ما تعلم دابا تعلم ياك ما كنت تاكل فاني ما نقول لا لا مسكين دابا تعلم. كان شحال من واحد بحالك وعلمته دابا تعرف. تيسحب لك وليدي الدبانه عندك بحال ديك الدبانه عندكم اللي قد ديري بحال الفرخو. قداش كان الدبانه عندك قد الحمار. يلا قول لي شي حاجة ندرقنبو قد الحمار. الدبان قد الحمار. وشنيوله كانت قد كلب، كانت لا عضتك شنيوله تقلع عليك كتفك. كان فيها انواع، فيها النيدبول، فيها الريدموم، فيها الدميرمان، فيها واحدة ديال الصعيد. شوية علينا الحاج، شوية علينا باش نفسروا المشاهد. الكتف ديالك العظيم لا تيجيب لي كتفك وكان ينوض واحد. كمل لينا باش نفسروا العباد الله حتى هما يفهموا معنا. سكوت كان ينوض كتف خر، سكوت الناس فاهمين انت اللي ضبعه. كان ينوض كتف خر في بلاصتو تعمر هذيك الدبانه خامسة ديال الدم هاو تم غادية تخلف هذه مع طريق تمشي للسينما ديالها تفتح جوان. انا داوي دركا مع مصيبة دي اذا عاد ولاو خدموا تما ديك نبقاو زوين، الله يخليكم بالخلا. غنختموا الحاج في هذه اللقطة هذه. اشوف دي بتختم. غنختموا حتى الحصة الجاية، الحصة الجاية ان شاء الله ونتناولوا مواضيع اخرين ان شاء الله. اسمح لينا الحاج. سلم لي على دوك النفداع. مبلغ مبلغ. قول لهم راه باقي عايش ولكن باقي كمع فيه. مبلغ. شكرا الحاج المكي على هذه التوضيحات هذه. في انتظار، لا ما تخاف، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نعطوك ان شاء الله.